مؤخرا انتهيت من قراءة كتاب رائع عن تحسين الإنتاجية بشكل عام وعن ما يسميه الكاتب بطريقة تصميم نمط الحياة بشكل خاص، وكيف هو وصل لهي الطريقة من الحياة وشو هي نصائحه للأشخاص المتطلعين إنهم يعملوا نفس الشيء. اليوم حقدم لك ملخص لكتاب اعمل 4 ساعات فقط في الأسبوع للمؤلف تيم فيريس. خليك معي. لو عنا شخص اسمه نادر وراتبه $50,000 سنويا، وبنت اسمها ريهام وراتبها $30,000 سنويا، فمن الطبيعي أن نقول نادر هو أغنى من ريهام. ولكن لو كملت وقلت لكم أنه نادر بيشتغل كل يوم من الساعة 8 الصبح إلى الساعة 6 مساء 5 أيام في الأسبوع، ومكان عمله بعيد عن بيته ساعة ذهاب وساعة عودة، بينما ريهام بتشتغل 2 ساعات يوميا و4 أيام فقط في الأسبوع، وعندها حرية العمل من أي مكان هي بتفضله، هل لسه نادر أغنى من ريهام؟ جاوبني بالتعليقات مين أغنى بوجهة نظرك. من هي القصة الكاتب بيوضح لنا إنه الغنى في هذا العصر ما عاد ينقاس بالمال فقط، ولكن عم ينقاس بالوقت والمجهود اللي بيستغرقه الشخص لحتى يقوم بجني هذا المال. فلو حكمنا بالمال بس حنقول إنه نادر هو أغنى لأنه راتبه أكثر، ولكن لو شفنا المعطيات الأخرى اللي ذكرناها من وقت وجهد وحرية في العمل حيتغير رأينا بالموضوع. وهذا هدف الكاتب من هي القصة، وهو اللي بنى عليه بقية الكتاب بتصنيفه لفئة معينة من المجتمع أطلق عليهم مسمى النيو ريتش أو الأغنياء الحديثين، واللي هم بينظروا للثراء مو من منطلق المال فقط ولكن مع العوامل الثانية اللي ذكرناها. قسم الكاتب الكتاب ل4 أجزاء أساسية، وهي الخطوات اللي استخدمها للوصول لطريقة حياة الأغنياء الحديثين، واللي نصح فيها القراء إنه اللي بده يوصل لطريقة الحياة هاي عليهم إنهم يتبعوها، واختصر هي الخطوات ب4 أحرف وهي DEAL. تم قسم القراء لنوعين كمان، الموظفين ورواد الأعمال، وقال لو رواد الأعمال بدهم يتبعوا هالخطوات فالأفضل إنهم يتبعوها بالطريقة اللي هو رتبها اللي هي DEAL، بينما لو حبوا الموظفين إنهم يتبعوا هاي الخطوات ويوصلوا لطريقة الحياة هاي فعليهم اتباعها بطريقة ال DELA. ولكن شو بتعني هاي الاختصارات بالأخير؟ رح أقولكم هلأ. الخطوة الأولى هي الديفينيشن أو التعريف، وهون عرف الكاتب وشرح عن هاي الطريقة. والخطوة الثانية هي eliminate أو الإزالة، وهون تكلم تم عن جزئية الإنتاجية والاستخدام الصحيح للوقت. والخطوة الثالثة هي automation أو الأتمتة، وهون تكلم تم عن كيفية أتمتة العمليات في البزنس لحتى يكون عندك الحرية إنك تاخد إجازات طويلة وتبتعد عن العمل وإنت مرتاح البال ومتأكد إنه العمل ماشي من غير مشاكل كبيرة. والخطوة الرابعة هي liberation أو التحرر، وهون شرح الكاتب آخر خطوة للوصول لطريقة حياة الأغنياء الحديثين. خلونا ندخل بتفاصيل هي الخطوات. في الخطوة الأولى اللي هي التعريف، وضح الكاتب هذا النظام وأنه الثراء ما عاد ينقاس بالمال، لأنه المال ما هو إلا ورق وليس له أي قيمة بحد ذاته، ولكن المال مرغوب للأشياء اللي بيستطيع تحقيقها لنا. فالمال بيستطيع شراء الأشياء اللي منحبها والأشياء اللي بتسعدنا، ولكن لو ما كان عنا الوقت أو الصحة الكافيين للاستمتاع بهي الأشياء اللي المال بيقدر يشتري لنا إياها، فبالأخير بيرجع المال إنه ما يكون له أي قيمة أبدا. وكمثال لو قلنا إنه في دكتور أسس عيادة باسمه وكبرها وصار يجيه مراجعين ومرضى كثير وبدي يطلع أرباح كثيرة من هي العيادة لدرجة إنها بدي تاخد كل وقته لحتى يقدر يخدم كل هذول المراجعين، فكيف لهذا الدكتور إنه يستمتع بالمال اللي هو عم يكسبه؟ هذا النوع من العمل مثل كثير من أنواع ثانية بنيت على وجود صاحب العمل نفسه لإنجاز العمل وتحقيق الأرباح. فلو صاحب العمل هذا مرض أو تعب أو أخذ إجازة، العمل راح يتوقف والأرباح كذلك راح تتوقف. ولهيك نظام العمل هذا في نظر الأغنياء الحديثين هو نظام فاشل وما بيمكن تطويره. وفي الخطوة الثانية خطوة الإزالة كان التركيز على قاعدة الباريتو أو اللي بتتسمى بقاعدة 80-20، وهي القاعدة بتقول إنه 80% من نتائجك بتأتي فقط من 20% من أعمالك اللي بتعملها. فكمثال لو عنا شركة بتحقق 100 مليون مبيعات في السنة، ف80 مليون بتأتي من 20% فقط من الزبائن،
وال20 مليون الباقية بتأتي من 80% من الزبائن المتبقيين. وهون حث الكاتب انك تشوف اعمالك اليومية وتفكر فيها من هذا المنطلق، لحتى تزيد 80% من الاعمال اللي ما بتحقق لك الا 20% فقط من النتائج، وتركز فقط على القيام بال20% من الأعمال اللي بتحقق لك 80% من النتائج. والشيء الثاني اللي تكلم عنه في هذه الجزئية هو نظرية الرضا بعدم الكمال، بحيث انه اغلبنا تم برمجته من هو وصغير انه لازم يخلص اي شيء بيبدأ فيه، ولو تركه وهو في النص بيبدأ يحس بتأنيب الضمير بسبب انه ما خلص هذا العمل. وذكر الكاتب مثال انه لو في عمل بيحتاج اسبوع لانجاز 95% منه، بينما حيحتاج 3 شهور للوصول إلى 98% منه. فشو الأفضل؟ الأكيد الأفضل تسليمه على حاله ب95% منه ونصرف عليه أسبوع فقط من العمل، ولا إنه نقعد نشتغل 3 شهور زيادة عشان فقط زيادة 3% والوصول لنسبة 98% من الكمال. بالأغلب ما حدا حيلاحظ الفرق ما بين درجة 95% من الكمال وال98% بالكمال، ولكن الفرق بالوقت والمجهود اللي حينبذله لحتى نوصل لل98% أكبر بكتير. وهذا الشيء بينطبق على كثير من الأشياء اليومية اللي بنعملها في حياتنا الشخصية والعملية. وإن بديت بشيء وحسيت إنه ما حيكون له نتيجة مرضية أو وصلت لطريق مسدود، فحس بالأريحية التامة إنك تنسحب منه وتتوقف عنه كحل أفضل من العناد ومحاولة صرف وقت وجهد عاليين لتكملة هالموضوع، وبالأخير كمان تكتشف انه ما وصلت لنتيجة مرضية. اما بالخطوة الثالثة وهي الاوتوميشن، هي انك تبدأ تسحب نفسك شوي شوي من خطوات عملك بحيث انك تحصل على الحرية، وبنفس الوقت يضل عملك ماشي وبتحقق ارباح. الهدف هون انك تستخدم موظفين او انظمة تساعدك على سحب نفسك من هي المعادلة. وذكر تيم امثلة كثيرة على كثير شركات كبيرة وعالمية في مختلف المجالات اللي ما بتعمل أي جزء من منتجاتها اللي هي مشهورة فيها أصلا. بس هل هذا الشيء معقول؟ نعم، هي الشركات عملها بيقتضي فقط على الأفكار تبعت المنتجات والإشراف، ولكن تصميم المنتج، تصنيع الأجزاء، تركيب الأجزاء، توصيل المنتج للعملاء، كلها عمليات بيقوم فيها أشخاص أو شركات خارجيين. وبهيك الشركة الأساسية سحبت نفسها من المعادلة وعم بتحقق أرباح هائلة، وهي فقط بتقوم بجزء بسيط جدا من العمليات. وهون بنرجع لنظرية 80-20، وانه تركز فقط على 20% من الاعمال اللي بتحقق لك 80% من النتائج، وال80% من باقي الاعمال فوضها لاشخاص اخرين او اعمل لها انظمة اوتوماتيكية من غير الحاجة لتدخلك انت في العمل نفسه. فاي عمل انت بتقوم فيه وبتقدر تستبدل نفسك بشخص اخر يقوم فيه عنك مقابل اجر، لازم تعمل هذا الشيء، لأنه هذا الشيء حيخليك تركز إما على أشياء أهم أو على إنك تكون عندك الحرية للاستمتاع بمالك ووقتك. وكل ما فوضت أعمال أكثر ووكلت أعمالك لأشخاص ومؤسسات وسحبت نفسك من المعادلة، كل ما صار ربحك مقابل الجهد والوقت المبذول أكبر بالنسبة لك، لأنك فيك تستمتع هلأ في مثل ما حكينا في أول القصة. وبالجزء الرابع من الكتاب وهو التحرر، بدي يتحدث تيم عن مغامراته وكيف قدر يطلع نفسه من دوامة العمل، وكيف انه صار يحقق ارباح اكثر من شغله بعد ما سحب نفسه من المعادلة، وانه هو اللي كان عائق لنجاح عمله بوجوده. وكمان حكى عن نظرية التقاعد المصغر، وهي الطريقة اللي بيتبعوها الاغنياء الحديثين. هي عكس ما كثير من الناس بيعملوا، انه بيشتغلوا ل40 او 50 سنة من حياتهم وبيتقاعدوا بعمر 60 او 70، وبعدين بيبدوا يسافروا وبيبدوا يعيشوا حياتهم ويستمتعوا فيها وبالفلوس اللي جمعوها خلال كل هاي السنوات. ولكن الأغنياء الحديثين بياخدوا شيء اسمه التقاعد المصغر على فترات ومراحل مختلفة ومتقطعة في حياتهم وبأعمار صغيرة قبل ما يوصلوا لل60 وال70. بتكون هاي التقاعدات هي عبارة عن إجازات من العمل طويلة، يعني ممكن تبدأ من 6 شهور وأكثر، ممكن توصل لسنة. وبهي الفترات بيسافروا فيها لأماكن ثانية وبيعيشوا في هي الأماكن، يعني ما بيضلوا بيسافروا، مثلا بيروحوا بيزوروا مكان وبيقعدوا فيه مثلا شهر، شهرين، 3 شهور، بيزوروا فيه المكان هذا بالتفصيل، بيعيشوا مع أهله، بيتعلموا عاداتهم، وحتى بيتعلموا لغة هذا المكان. وهذا الشيء اللي بيذكر الكاتب وبيقول إنه هو شيء مستحيل يعمله الشخص العادي، واللي هو الشخص اللي بياخد مثلا إجازة من شغله 2 أو 3 أسابيع وبيسافر مع عائلته لأكثر من مكان وبيزوروا كثير أماكن مع بعض.
فما بيقدروا هذول الناس يستمتعوا بنفس الدرجة اللي بيقدر الأغنياء الحديثين يستمتعوا فيها من ناحية زيارة الأماكن وتعلمها عن عمق. فهل بتتفق أنه الغنى ما عاد ينقاس فقط بالمال، ولكن أيضا بالوقت والجهد المبذولين والحرية في العمل؟ شاركني رأيك بالتعليقات. كان معكم محمد حمد من إمبراطورية إتقان النجاح. لو تعلمت شيء جديد واستفدت، لا تنسى زر الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وفعل الجرس لمشاهدة فيديوهات وأدوات ونصائح أخرى تساعدك في تحقيق أهدافك وطموحاتك بشكل أسرع. لتشوف فيديوهات تانية من القناة اضغط هون أو هون واستمتع بوقتك. رح شوفك بالفيديو الجاي، والسلام عليكم.